عجبتني هاد السمية. الله وليدي الله. ماشي. العار وليدي، شي سيمانه هذه ما بقيت داك الخبز. وبقى فيه نفس المذاق، حاجة ما تبدل. وليدي راني يتيم وبراني وعندي 13 بنت او 12 دري. انت عندك هاد الجهد كامل وما عندكش باش تشري الخبز. يا صافي صافي ياك يا ولدي. يا بسم الله، سير الله يخلف عليك يا وليدي، سير الله يرزقك من حوض الجنه، الله يحفظك من ولاد حرام. صافي صافي، قول لي شنو سميتك؟ مجيد مجيد. وها انت مشيت ريحنا، راه نتقدر لك شي لعيبات ونجيب لك شي حوايج من الدار. وسير الله يحفظك وفرحتيني وبغيت ربي يفرحك، سير الله وصافي. ينورك. عبد الرحمن، واحد جوج سكر، جوج اتاي، خمسة ديال الزيت، واحد 15 دانون و15 رايبي وشي 12 ديال pâte تاع الطون وخمسة خبز. انت ماك غادي مكاجي؟ وانت غير وحسب داكشي عندك تماك. ها هما فينا. شحال عندي تما سيدي؟ عندك 300 درهم. صافي جمعهم على حساب هذاك السيد. اينا؟ هذاك راه وين مشيت؟ صافي. وا الحاج. تقول يا وليدي هذاك الدري اللي كان الناس تعطل. وانا على حساب ما قال لي راه مشى محال غيرجع. على حساب ما قال لي انا غيمشي يجيب شي حويجات السليعه وغيجي. وهذيك السليعه اللي قال لي راه فيها 300 درهم، راه قال لي انت اللي غتخلصها. ويني قالب زوينك، خلص لي ضويني بجوج درهم وغنخلص 300 درهم. وحتى انا راه ما غنعقلش عليك. يعني دابا واكل عصا واكله.